السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في لاشين ديال كريمه يا احلى متتبعين. اليوم غادي ندير معكم كيكه بالسميد كتجي زوينه بزاف. انا عندي حامضه غادي نعصرها، وعندي قشور وحده ديال الليمون. عندي الحامض وعندي التشين ولا الليمون، 3 الحبات ديال البيض، وعندي 3 الاكياس ديال الخميره، وعندي الزيت. وغادي نفوت نعصر هاد التشين والليمون ونولي معكم. هنا غادي نفوت معكم نهرس البيض. بسم الله. هنا عندي كاس قل 4 ديال السكر، ندير رشه ديال الملح، رشه ديال الملح باش تعدل لنا الذوق. غاديش ندير هنايا الفاني حيت غادي نستعمل الليمون والحامض. غادي نضرب هذا الخليط هذا، غادي نجيب الزيت، الكاس اللي عبرت به الزيت لا السكر هو اللي غادي نعبر به. عندي كاس قل 4. هنا غادي نخلط هذا الزيت مع السكر والبيض. غادي نزيد ديك الحبه ديال الحامضه وديال الليمون، انا شعلت الفران ديالي يحمل تحت والفوق. هنا غادي نجيب الزيت، نجيب السميده، هنا غادي نعبر بنفس الكاس اللي عبرت به الزيت وعبرت به العصير. هنا غادي نخوي الكاس الاول، غادي ندير 2 كيسان، وغادي نزيد خميره ديال الحلويات، غادي نخلط المكونين هادو. انا السني ديالي دهنته بالزيت ودرت عليه السميده. هاد الكيكه هادي راه كتجي زوينه بزاف. هنا غادي نزيد حتى 4 ديال الكاس ديال نواه كوكو. انا علاش خليتها جاريه؟ حيت غادي نزيد لها نواه كوكو. نواه كوكو راه زوين بزاف كيهضم. صافي هنا غادي نجيب المول ديالي نضربها غير شويه بحال هكا. يكون القوام ديالها خفيف على هذا الشكل هذا. هنا صافي غادي نجيب المول. هنا عندي هذا المول هذا هو اللي غادي نضاف فيه الخليط ديالي. كنهزو يدينا الفوق، كنبقاو نخويو، هنا كنهبطو كامل هذا اللي بقى في هنايا بالسباتولا. مع التغطيه ديالي غادي نزيد شويه اللوز الفيلي، ديري لها اللوز الفيلي على وجه الوجه ديالها كديكور اختياري. نتوما ديروا لها اللي بغيتو، تقدروا تخليوها هكاك. هاد الكيكه هادي راها زوينه في الساعه كتوجد وكتجي فيها واحد المذاق ما نقولكمش. انا غادي ندخلها الفران ونرجع معكم. هنا وليت معكم الكيكه ديالي طابت تحمرت على هذا الشكل هذا. انا غادي ندير لها شويه ديال مربى ديال المشماش،
كما قلت لكم غادي ندير شويه المربى ديال المشمش كيتوات معاها كتجي زوينه. هنا وليت معكم كما قلت لكم هذا درت لها المربى ديال المشمش كتجي على هذا الشكل هذا. كنتمنى الله تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. هنا كما قلت لكم غادي نقطع لكم واحد الطريف، هي مازال سخونه ما معنيش غادي نقطع لكم طريف. هنا كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي شوف كتجي تجي لداخل تجي صفرا. هذه الكيكه اللي حضرتها معكم هذا النهار كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي زوينه بزاف. نتمنى الله تجربوها وتعجبكم. اقتصاديه وما تديش بزاف د الوقت، راه في ساعه كتوجد صلاح للكوتي ولا ديال ضياف الغفله كما نقولوا حنايا. وهذا هو الفيديو اللي شاركته معكم هذا النهار. كنقول لكم السلام عليكم الى بروشان فيديو ان شاء الله. ما تنساونيش بلي لايك بالدعم ديالكم. يلا السلام عليكم.